والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وحياكم الله في روضة من رياض الجنة ومجلس من مجالس الإيمان. حياكم الله في بيت من بيوت الله جل وعلا. حياكم الله وقد شرفنا الله جل وعلا وإياكم فأدخلنا إلى بيته وأوقفنا في هذا الموقف الشريف الذي أسأل الله جل وعلا أن يقبله منا. حديثنا يا إخواني عن قيمة الحياء. الحياء وما أدراكم ما الحياء. الحياء شعبة من شعب الإيمان. الإيمان 70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. والحياء شعبة من شعب الإيمان. الحياء يا إخواني لا يأتي إلا بخير. الحياء خير كله، كما قال ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. النبي عليه الصلاة والسلام كان أشد حياء من العذراء في خدرها، محمد صلى الله عليه وسلم. كلما على قدر العبد كلما ازداد حياؤه. وفرق يا إخواني بين الحياء وبين الخجل. الحياء منقبة، خير كلها الحياء، والخجل ضعف وانكسار وذل. الحياء يا إخواني أمره عظيم. يقول عليه الصلاة والسلام: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأول: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. يقول العلماء لها معنيان هذا الحديث: إذا ذهب الحياء فستفعل ما شئت من الشر، ما عاد فيها خلاص. وإذا كان الذي ستفعله خير فلا تستحي. تنظر يا إخواني، أحيانا تجد حال، نسأل الله أن يغفر لنا. ولما نتكلم عن الحديث أولكم يا إخواني عن الحياء، أولكم والله المتحدث يحتاج لأن يعظ نفسه بالحياء، لأنه قل حياؤنا أولا من الله جل وعلا. والله يا إخواني أن الواحد منا ينظر لحاله، كيف حياؤنا مع الله جل وعلا. أعظم الحياء أن نستحي من الله جل وعلا. والحياء من الله، حق الحياء أن تحفظ الرأس وما وعى والبطن وما حوى، وأن نذكر الموت والبلاء. الموت والبلاء من منا يا إخواني؟ كل من يتأمل نفسه. أحيانا لما نتكلم على قضية نتجه لفلان ولا فلان ولا لا. لما تسمع قضية من القضايا من قضايا هذا الدين، أول ما ابدأ بنفسك. كيف نحن مع الحياة؟ كيف نحن مع هذه الخصلة العظيمة؟ الحياة يا إخواني إذا وجدت الخيرات. والله ما من رذيلة وجدت، وما من ذنب إلا وسببه ذهاب الحياء. الآن نرى يا إخواني مشاهد ما كنا نراها لما كان الحياء موجود، لما كان في حياء، لما كان في استحياء. الآن تجد أحيانا الواحد يفعل أشياء كان يستحي أن يفعلها في خاصة نفسه، الآن يفعلها في الشارع وكأنه يفعل أمر يرفعه عند الله ثم عند خلقه. والناظر ينظر، انظر للصور، انظر للمشاهد، انظر للملابس، انظر للقصات. والله أحيانك تستحي لما ترى بعض صور الشباب، هدانا الله وإياهم وهم أولادنا وأحبابنا. والله أنك تستحي لما ترى بعض اللبس الذي يلبسه وبعض الحال الذي وضع نفسه فيها. أنت تشعر بالحياة، تجد خجل، مصيبة. تدخل بعض المجالس تجد الابن ما يستحي من أبيه. يا إخواني، علي رضي الله عنه وأرضاه أراد أن يسأل عن مسألة شرعية تتعلق بالطهارة، فأرسل المقداد يسأل النبي عليه الصلاة والسلام لمكانة فاطمة منه. استحى من أبيها أن يسأل عن مسألة تتعلق بأمر من أمور ما يختص بين الرجل وزوجته. استحى، مع أنه أمر شرعي، لك استحى أن يأتي فيسأل أبوها عن هذه المسألة. الآن تجد في المجالس صغار وكبار
يتكلمون في أمور خاصة، وأمور أحيانا في العورات، وأمور أحيانا في قضايا يستحى منها، ويضحكون. لما قل الحياء رأينا بعضهم يا إخواني يأتي ويطلق الكلمة من الفحش كأنه يتكلم بكلام طيب. بل سمعنا عن أناس يقولون أصبحوا في هذا البث ما يسمى بالبث، يأتي وإذا به مع فتاة ولا مع شاب يتلاعب هو وإياه من خلال البث، ثم يأتي آخر لا يستحي ويتابعه ويشجعه. والله ما كانت هذه الصور موجودة، بل نقل عن بعضهم أنه يأتي ويتراقص في سيارته على أغاني وعلى. يا أخي سترك الله فاستر نفسك. النبي عليه الصلاة والسلام يقول إن عثمان تستحي منه الملائكة. كان عثمان إذا أراد أن يغتسل في الظلام حياء من الله. احنا ما كنا احنا لا نصل هذه الدرجة العلية، لكن يستحي الإنسان. الكلمة قبل أن تخرج منك تأمل فيها. إذا جلسنا في مجلس، أين الحياء يا إخواني من كبير السن؟ تأتي في بعض المجالس والله أحيانا تجد أحيانا الكبير يخدم والصغير متكي دون حياء أو خجل. يتكلم كبير السن يقاطع الصغير. مشاهد كثيرة لما ذهب الحياء وجدت. ولن يعود الصفاء في مجالسنا والصفاء في أخلاقنا إلا حينما يستحي أولا نستحي من الله جل وعلا. إذا ما خلوت الدهر يوما بريبة، أول شيء تستحي من الله. إذا خلوت عن أعين الناس فاعلم أن الله جل وعلا، هذا الكلام لي ولكم جميعا. إذا ما خلوت الدهر يوما بريبة فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب، ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما تخفي عليه يغيب. بعضنا قد يستحي من الناس، لكن إذا اختفى عن أعين الناس وجده يفرح. إذا أظلم الليل عليه، بعض العباد يفرحون بالليل يظلم ليقومون لله جل وعلا بالطاعة، وبعضهم يفرح بالليل يظلم ليخلوا بمعاصي الله جل وعلا. ترى الله جل وعلا قادر، لكن الله رحيم. والله يا إخوان الله قادر يقصمنا في لحظة على معصية نفعلها. الله جل وعلا ما نعجزه، لكن الله يرحمنا. لعلنا نعتبر، لعلنا نعود، لعلنا نرعوي. لكن من يصر وش النتيجة؟ أقوام يأتون يوم القيامة بحسنات كثيرة تذهب هذه الحسنات. لماذا؟ كانوا إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. كذلك بعض الناس يخرج الآن في الطرقات ما يستحي. كل أمتي معافى إلا المجاهرون. فنحن بحاجة يا إخواني، بحاجة كل واحد منا انظر لحالي كيف أنا مع الحياة، أعيد ترتيب الحياة في قلبي، أعيد ترتيب الحياة في مجتمعي. الشيء الذي لا يحسن أن أقوله لا أقوله، الشيء الذي لا يحسن أن أظهر به لا أظهر به، الموقف الذي ما يصلح لي ما يصلح. تجد بعضهم يتفاخر أنا فلان ابن فلان ابن فلان. ونعم متى؟ إذا التزمت بأمر الله جل وعلا. النبي عليه الصلاة والسلام يقول لعبد الله نعم الرجل عبد الله لو كان يقوم من الليل. حنا ما نقول نقوم الليل ولا أن قيام الليل شرف المؤمن، حنا نبقى نعم الرجل أن يكون خلوقا، أن يكون على حياة. فيا إخواني الحياة يحتاج أن ندرس أبنائنا، نجلس مع أبنائنا. نحن في زمن بحاجة إلى أن يصبر الأبناء علينا وأن نصبر على أبنائنا. أحيانا قد يكون الابن صاحب حياة، لكن يجد أحيانا أبوه يحتاج إلى أن يوجهه ويدله ويعينه ويشجعه على هذا الحياة. لكن أما أن نسكت، نأتي ترى المنتزهات الآن في صورة عجيبة. تجد بعضنا أحيانا يعني يمر أحيانا على ولده وقد يراه في صورة ثم ما يذكره. يمر أحيانا بعضنا يا إخواني قد يقول بعض الناس انفرط الأولاد من أيدينا والبنات من أيدينا. نقول لسنا ملزمين بهداية قلوبهم. هداية القلوب على من؟ على الله. نوح ما هدى ولده، النبي عليه الصلاة والسلام ما هدى عمه. والله أنا وأنت ما أستطيع أن أدخل الإيمان في قلب ولدي ولا ولدك. يا إخواني أنبياء أولادهم من حطب جهنم وهم أشرف على الله منا، لكن أنا وأنت مأمورين
إذا رأيت ولدي على خطأ أن أذكره اتق الله يا ولدي واستع من الله جل وعلا. إذا رأيت ولدي، بل بعضهم يأتي بولده الصغير صغير في سنه لا زال في ريعان شبابه، أنت الذي تتحكم فيه، ثم يذهب به إلى الحلاق ثم يقص له قصات، والله ما بقي إلا والله بعض الأوقات أنك أحيانا ما تدري هذا ولد ولا بنت، ما تدري هذا ولد ولا بنت. أحيانا ودك تسلم عليه تقول شو اسمه ولا وش اسمه، من السبب؟ هذا الأب الذي ما أحسن تربية الابن على الحياة. ثم نأتي بعدين ونشتكي حصاد أيدينا، حصاد أيدينا يا إخواني. والله إني أقول هذا الكلام ماني أفضل منكم، وأن يقول هذا الكلام ما هن عندي أحسن منكم، وأعرف أنكم أفضل مني، لكن هذا الأمر هذا الموضوع نحتاج أن نكرره في مجالسنا على كبار السن، على أهل القدر، على أهل المكانة. إذا جلسنا في مناسباتنا، إذا جلسنا في أمورنا، أن نحاول قدر الاستطاعة أن نعيد الحياء إلى مجالسنا. والله إن هذا الذي يثير الفوضى في المجلس ولا يستحي، لو وجد من يقول له استح وانتبه لكلام فلان، وإذا تكلم الكبير اسمع لكلامه، وإذا نصح الكبير اسمع لنصيحته، والله ليرعوي. لكن إذا سكتنا وإذا تمادينا أصبحنا سنرى أمور إن لم يرحمنا الله جل وعلا. فنسأل الله يا إخواني أن يعيدنا جميعا إلى الحياء، وأن يجعلنا وإياكم من أهل الحياء، فإن الحياء كما قال النبي عليه السلام خير كله. وأختم بهذه القصة. الحياء يا إخواني قد يكون سبب في إعادة بعض الناس إلى الله. كان أحد العلماء يمشي في إحدى الطرق، وكان هناك شاب مسرف على نفسه، فأوقف ذلك العالم وقال حدثني. والعلماء زمان ما يعطون الحديث لأي أحد ولا يعطون العلم لأي أحد. احنا الآن العلم في الإذاعة في التلفزيونات ولا أحد يدور، إذا جاء على آيات ولا شيء قفلنا، ولا حديث قفلنا. أول ما فيه، أول يذهب يسافر يطلب العلم. فاعترض هذا الشاب لهذا العالم. لا زال في خير، شبابنا فيهم خير، ما دامت يدخل المسجد في خير، ما دامت ابن أهله في خير. فلما أقبل على هذا العالم قال حدثني. قال ما أحدثك. قال حدثني ولا طعنتك وسكين في ذلك. فقال لا الحديث ذكرناه قبل قليل. قال إنما أدرك الناس إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. فأثرت هذه العبارة فيه، فكان سببا في توبته، وأصبح من علماء الحديث. وكان يتندم ويبكي ويقول فاتني فلان ما سمعت منه إلا هذا الحديث. فنحن شبابنا فيهم خير، لكن نحتاج إلى أن نذكرهم. بل أحيانا حنا قد نخطئ، فيأتي الشاب يعدل، قد يأتي الكبير يكون أحيانا ضعف عنده في الحياة، ما يمنع أنه يأتي ولده بأسلوب يذكره، أو يحاول أن يأتي بأمر من خلال برنامج أو من خلال شيء حتى يعيد لبيته ولبيت أبيه ولإخوانه ولمجتمعه. نحن بحاجة لأن نعيد هذا الأمر. أسأل الله أن يرزقنا وبناتنا وأولادنا وزوجاتنا الحياء من الله جل وعلا. اللهم اجعلنا من أهل الحياء، اللهم اجعلنا من أهل الحياء. اللهم إنا ضعفاء ومساكين لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات. اللهم إنا اجتمعنا في بيت من بيوتك. اللهم إنا أتينا لأداء فريضة من فريضتك. اللهم لا تخرجنا من هذا الباب إلا بذنب مغفور وعمل صالح مقبول وتجارة لن تبور. اللهم اجعل هؤلاء الشباب الذين هم معنا في بيت من بيوتك، مع أن كثير ألهتهم الدنيا عن الصلوات وأقبلوا بأرجلهم إلى بيتك، اللهم اجعلها حجابا لهم من النار. اللهم بارك في أوقاتهم وبارك في أعمالهم واشرح صدورهم وزدهم توفيقا واجعلهم بركة لآبائهم وأمهاتهم. اللهم اجعلنا جميعا من أهل الفردوس الأعلى من الجنة. تم الكلام وربنا المحمود وله المكارم والعلا والجود. ثم الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. ما طار قمري وأورق عود. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. وسامحوني يا إخواني إن قصرت في العبارة أو حدث خطأ أثناء الكلام، إنما هو والله تحصرا على نفسي وعلى إخواني، ونسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أهل الهدى والتقى. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.